السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في درس جديد من دروس مادة اللغة الفرنسية مستوى أولى إعدادي لغة دو فرونسي. إذا إن شاء الله غادي نكملو فين وصلنا آخر مرة. إذا غادي نكملو آخر مرة فين وصلنا الصفحة 23. هي هادي وصلنا الصفحة 23. بحال ديما غادي نقراو النص وغادي نشرحوه إن شاء الله. قال لك هنا أوتي لونغ إي غرامير. Objectif, reconnaître quelques valeurs de l'imparfait et du passé simple. Employer ces temps d'une manière adéquate. J'observe les temps du récit, l'imparfait et le passé simple. فاش نقولوا لي طون دي ريسي هما الازمنه ديال الحكي ولا السر، يعني فاش كنحكيو في الماضي كنستعملوا واحد الازمنه اللي منهم لامبارفي والباسي سامبل. هادو الازمنه كنستعملوا بزاف في الماضي. قراو النص. Les deux femmes habitaient une petite maison à volets verts le long d'une route. Comme elles possédaient devant l'habitation un étroit jardin, elles cultivaient quelques légumes. Or, une nuit, on leur vola une douzaine d'oignons. Dès qu'Aurore s'aperçut du larkin, elle descendit dans le jardin, et les deux femmes, effarées, contemplaient les traces de pas, bavarder, s'y poser des choses. Le bruit du vol se répandit, les voisins arrivèrent, constatèrent, discutèrent à leur tour. Et les deux femmes expliquaient à chaque nouveau venu leurs observations et leurs idées. D'après Gay de Maupassant, Pierrot, in les contes de la Bécasse. اوكي، النص ايش كيهضر؟ قال لك عاشت امرأتان في منزل صغير على طول الطريق حيث كان لديهم حديقة صغيرة أمام المنزل. قاموا بزراعة بعض الخضروات. ذات ليلة سرقوا منهم 12 بصلة، يعني شي وحدين سرق ولا شي وحدين سرقوا 12 بصلة. بمجرد أن لاحظت روز سارقة، شي وحدة فيهم سميتها روز لاحظت هذيك السارقة، هبطت للحديقة، والمرأتان الخائفتان بحال يعني دوك من بعد دوك العيالات اللي تسرقوا منهم 12 البصلة بداو كيحاولوا يتبعوا هذاك الخطوات، يعني على الله وعسى يلقاو اثار ديال اللصوص ولا شي حاجه بحال هكا، وبداو كيتحدثوا وكيفروا اشياء بيناتهم، وبداو كيغوتوا بزاف، وسمعهم كاع الجيران وجاو لعندهم وبداو كيتناقشوا معاهم وكيهضروا معاهم. ومن تما اي واحد شي ضيف ولا شي ضيفه كيجي عندهم كيبدا يعاودوا ليه ويقولوا الملاحظات الافكار داروا وقع لهم. صافي فهمتوا النص اش كيهضر. دابا ندوزو جو كومبرون دو ايتيغي سي تيكستري. ديما فاش نقول لكم فيما كتشوفوا هذا السؤال دو ايتيغي سي تيكستري ولا كي لا سورس دو سو تيكست، اشنا هو المصدر ولا من اين ماخوذ، كتلقاه في السطر الاخر تحت من النص. دو ايتيغي سي تيكستري. ندوزو الاجوبه كنقراو بعدا لي كيستيون. دو كيل تيب دو تيكست ساجيتي، اش من النوع ديال النص اللي كيهضر لي هذا. Quel est le temps verbal utilisé par l'auteur dans le premier paragraphe؟ قرا الاولى اش من زمن يستعمل الكاتب. Quel événement va perturber la vie des deux femmes؟ شنو هو الحدث اللي خربق لينا الحياة ديال جوج العيالات؟ par quel temps est-il exprimé؟ وباش عبر عليه. Relève dans le deuxième paragraphe نجبد من الفقرة الرابعة les verbes qui présentent des actions achevées à quel temps sont-ils conjugués، يعني الافعال اللي عطاو لينا واحد لاكسيون اشوفي وشنو هما الازمنه اللي تستعملوا فيهم. نديرو لي كيسيون لي ريبونس اجوبه. سي تيكستري est tiré d'un livre de Gay de Maupassant، يعني هذا النص ماخوذ من كتاب واحد كاتب سميتو Gay de Maupassant. Il s'agit اللي كيهضر d'un récit de fait divers، ديال واحد الحكي ولا السر ديال في ديفير. في ديفير هما احداث اللي وقعوا بصح. ديجا قلتها لكم، ديجا قلنا شنو هو ديفينيسيون ديال في ديفير وشرحت لكم العربيه كاين في الفيديوهات السابقه. ثانيا le temps verbal utilisé par l'auteur dans le premier paragraphe، الزمن المستعمل في النص في الفقره الاولى هو l'imparfait. الا نجي نشوفوا الفقره الاولى قال لك les deux femmes habitaient une petite maison à volets verts. Habiter l'imparfait, posséder l'imparfait, cultiver l'imparfait. Donc الزمن المستعمل هو l'imparfait.
Le temps verbal utilisé par l'auteur dans le premier paragraphe est l'imparfait. ثالثا l'événement va perturber la vie دي دو فام. الحدث اللي خربق لنا الحياة ديال جوج عيالات هو فولي اون دوزين دوانيو، يعني تفرات لهم 12 بصلة. وباش عبر عليه اللي تكسبريمي با دون لو باسي سامبل، يعني كيف تنقول لكم كنكونوا كنهضروا في النص وقع واحد الحدث فجأة تغير وكيدخل معاه مباشرة لامبارف. ممكن الباسي سامبل ممكن يكون لامبارفي، ولكن الباسي سامبل معروف واحد الزمن اللي كيغير لنا الافكار ولا المجرى ديال القصه ولا ديال الحكي ولا ديال الفيلم ولا اي حاجه. يعني كنكونوا كنعاودوا واحد الوقيته دخلنا الباسي سامبل كنعرفوا شي حاجه غادا توقع. دونك شنو داير انا؟ or une nuit en leur voilà le verbe voler passé simple voilà une douzaine d'oignons décoros s'aperçut de l'arcan. انا ما كتشوفوا بدا كيعاود في لامبارفي ويجي لنا علاش واحد الحدث اللي دخل جديد وخربق لنا القصه ورونا ليه هو شنو اللي هو الباسي سامبل. يعني حدث ان البصله اللي كانوا كيحطوا دوك العيالات تفرات ليهم، والزمن اللي دخلنا باش نعرفوا شي حاجه وقعات جديده هو الباسي سامبل. يعني غالبا في النصوص كنلقاو بان الباسي سامبل هو واحد الزمن اللي كيغير الباسي سامبل واحد الزمن اللي كيخربق لنا القصه. يعني فاش كنشوفوا الباسي سامبل كنعرفوا بان القصه تخربقات غالبا ماشي ديما. هنا quel événement هو هذا اللي قرينا relève نجبدو من لو دوزيام باراغراف الفقره الثانيه لي فيرب كي بريزون دي زاكسيون اشوفي. لي فيرب و اش من طون اللي مصرفين. هذاك السؤال 4. voilà s'aperçut descendit et son conjugué. هادو هما لي فيرب ديال لاكسيون اشوفي. voilà s'aperçut و descendit. واش من طون فاش مصرف اي سون كونجوغي او باسي سامبل مصرفين في الباسي سامبل. دابا ندوزو جو مونطرين. ندوزو بعدا القاعده جوغوتيان. Le passé simple présente une action passée complètement achevée, accomplie et brève. Elle exprime aussi une action importante qui vient parfois interrompre le déroulement d'une autre action exprimée à l'impact. Le passé simple كيعبر لنا على واحد الحدث ولا واحد الحركه اللي دازت قبل وتسالت، يعني ديك الساعات. يعني نقول شي واحد دخل، يعني كنا كنهضروا شي واحد دخل ماشي غير دخل يعني باقي داخل. كنا كنهضروا شي واحد دخل ولا شي واحد طاح ولا شي واحد تهرس ولا شي واحد جرى ولا شي واحد خاف ولا دونك واحد الحدث اللي بدا وسال ديك الساعات ما تعطلش به فيه، يعني بدا وسال ديك الساعات. هنا كنديروا الباسي وكيعبر لينا على اللي كانوا جوج الاحداث. الحدث الثاني تيقطع لينا الحدث الاول. تنقول لك واحد الصديق كان غادي هو وصاحبه بحالك في الغابه، واحد الوقيته شافوا شي سباع ولا شي حيوان وهربوا. هذيك الوقيته تما كندخلوا الباسي سامبل. L'imparfait exprime une action passée dont le début et la fin ne sont pas précisés. l'imparfait واحد الحدث ولا واحد لاكسيون اللي دازتها هي قبل، ولكن كتكون من الاول حتى الاخر ما كيحددش لينا امتى غادي يسالي. يعني من الاول كنديروا لامبارفي حتى الاخر واحد الحدث اللي تكون في لامبارفي. يعني كي بدا تيعاود ماذا كيعاود. بحال هنا قال لك جوج عيالات كانوا عايشين في واحد الدار وكانوا كيحتاجوا الفواكه وهكا. وواحد النهار تفرا وقع واحد الحدث لان تفرات لهم 12 بصله. واحد النهار فهاديك واحد النهار دخلنا الباسي سامبل. علاش؟ باش نبينوا بان واحد الحدث غير مفاجئ ولا غير متوقع، بحال تنقولوا ليفينمون اناتوندو. صافي. Elle sert à décrire le décor où les actions du passé simple vont se dérouler. هاد لامبارفي هذا كيسمح لينا بانه كيوصف لنا بزاف ديال الحوايج ولا لي زاكسيون اللي تقالوا في الباسي ولا اللي دازو. Elle sert aussi à exprimer une habitude ou une simultanéité كيسمح لينا او كيعبر لنا على شي حدث تيكون يوميا ولا ديما. Remarque ملاحظه le passé simple est plus utilisé à l'écrit notamment dans le récit. ملاحظه الباسي سامبل هو واحد الزمن اكثر استعمالا في الكتابه، كيكون في الكتابه نوطامون دون لو ريسي ولا خاصه في السرد ولا الحكي. هما بجوجهم كيستعمل، ولكن الباسي سامبل ها الهدف ديالو ها القيمه ديالو ها لا فالور ولا با فاش كيستعمل. خصكم تعرفوا هاد الحاجه بين هاد جوج الحوايج. ندوزو لهنا جو مونطرين كيكسبريم لامبارفي دون لي فراسيون. شنو كيعبر لنا لامبارفي في هاد الجمل؟ لاني ديرنيير chaque soir je faisais mes devoirs ensuite je regardais la télé. داك العام كل عشيه كراجع الدروس ديالي وكنشاهد التلفازه. شنو كيعبر لينا؟ قلبوا عليه. هنا هو ها هو
كيعبر لينا على لابيتود، شي حاجه ديال العاده، شي حاجه اللي ديما كدار. يعني قال لك هنا داك العام كل عشيه كراجع الدرس ديالو كنشوف التلفاز، يعني شي حاجه ماشي شي حاجه اللي بدات وسالت، لا ورا كل عام كل عشيه زعما داك العام كل عشيه كيراجع الدرس ديالو في العشيه وكيتفرج. بحال دابا انا في لامبارت نقول لكم انا كل عشيه كنوض كنوجد درسي كلهم لاشين، يعني chaque soir je faisais mes devoirs et je les faisais dans ma chaîne YouTube، يعني كنلوحهم لا شين يوتيوب. يعني كل عشيه كنلوحهم، واخا ماشي كل مره كنلوحهم بالعشيه، مره الصباح مره بلي، كل مره وشنو. دونك اللي بغا يبين لك هنا لامبارفي هو واحد الزمان اللي كنبقاو نهضروا اللي فيه لابيتود العاده، شي حاجه اللي كتعاود يوميا كنديروا فيها لامبارف. اما الباسي سامبل واحد الزمن اللي كيبدا كيسالي، يعني شي واحد دخل خرج ولا دار شي حاجه ولا يعني في واحد اللحظه يعني سرعه دغيا كيتسالى. ثانيا le paysage était splendide, les oiseaux gazouillaient et les papillons voltigeaient. هنا كيهضر بان البيزاج المناظر خلابه ديال البيزاج، بين عصافير تزقزق والطيور والفراشات تطير الى اخره. دونك هنا شنو كيعني لينا هذا؟ شنو داروا فيه لامبارفي اتي اي دونك لامبارفي. ولكن شنو كيعبر لينا لامبارفي؟ مي كيعبرش على لابيتود، شي حاجه كيعبر لينا على ديسكريبسيون اي لو ديكور، يعني الوصف والتزيين وزيد. دونك فاش كنبداو نوصفو شي حاجه كنستعملو فيها حتى لامبارفي، يعني شي واحد كبير ما كيهضرش هكا كنستعملو فيه لامبارفي. صافي يعني لامبارفي كيصلاح لشي حاجه لابيتود ديما كنهضرو فيها ديما عاده، وفي نفس الوقت كيصلاح الا بغينا نوصفو شي حاجه. صافي. ثانيا كيكسبريم لو باسي سامبل دون سي فراز. اشنو كيعبر لينا باسي سامبل في هاد الجمل؟ elle marchait vite soudain elle s'arrêta. جبتو معايا elle marchait vite كانت كتمشى بالزربه، واحد الوقيته وهي توقف وقفات، ما بقاش كتوقف وقفات. يعني شنو؟ يعني باسي سامبل كيف قلت لكم واحد الزمن اللي كيبدا وكيسالي. يعني انا كان دابا كندير لكم الدرس واحد الوقيته دق شي واحد، يعني غادي نوقف وغادي نشوف شكون وخصني نحل الباب وخصني نجاوب. دونك هذيك الوقيته ولا انا مثلا كنتفرج طفات التلفازه، يعني التلفازه طفات. جو غوغادي لا تيلي سودان لا تيلي يعني طفات. صافي. يعني هانتوما دابا عرفتوا القيمه ديال باس سامبل مع القيمه ديال علاش كنستعمل باس سامبل وعلاش كنستعمل لامبارفي، امتى كنديروا باس سامبل امتى كنديروا لامبارفي. يعني هنا شنو كيعبر لينا الباسي سامبل؟ كيعبر لينا شنو هي هذاك جوج. هنا كيعبر لينا اكسيون امبورطونت، واحد لاكسيون مهم كي فيان انترومبر لو ديرولمون دو لاكسيون اكسبريمي دو لامبارفي. يعني شنو كيعبر لينا حدث مهم كانت كتمشى بالزربه واحد الوقيته هي توقف. هنا بامكاننا نديرو لامبارف ولكن ما يمكنش. علاش؟ لان الباس سامبل قطع لينا الحاله الاولى، يعني كانت كتمشى واحد الوقيته وقفات، هذيك واحد الوقيته وقفات يعني قطع لينا جوج اكسيون، كانوا جوج احداث كيوقعوا في نفس الزمن ولا واحد كيوقع في الزمن الاخر الزمن. صافي. هنا الجمله الثانيه ادريس ان اريفا او ماروك او 86. ادريس الاول جا المغرب 786. ادريس الاول راه جا ماشي باقي جاي، فهموني مزيان واش نقول لكم، راه باقي جاي يعني راه باقي مسافر باقي شاد الطريق. فاش نقول لكم ادريس برومي ان اريفي او ماروك يعني السيد راه باقي جاي، باقي ما وصلش، باقي جاي. فهمتوني؟ ولكن فاش نقول لكم ادريس ان اريفي استعملنا باس سامبل في لو فيرب اريفي وصل، يعني راه وصل صافي السيد راه جا، يعني قال بسم الله الطياره قطع جا. فهمتوني؟ دابا كنوضح لكم. Je développe. Conjugue les verbes au temps du passé qui conviennent passé simple ou l'imparfait. نصرف هاد الافعال اللي عندنا في الباسي سامبل و l'imparfait. حنا كنعرفوا بان الجمله الاولى كنديروها في l'imparfait والثانيه كنتبعوها في الباسي سامبل باش كنقطعوا لاكسيون. واخا ماشي ديما كيغايم كيكون بحال رشيد فيغ سون دوفوار تو تاكو. رشيد كيدير التمارين ديالو واحد الوقيته فجأة il se levait فاق على فهم لا فبورت فاق مشى حل الباب. chaque fois كل مرة كو غران مير يعني الجدة فونيغ جات elle nous apporte des bonbons كتجيب لنا دي بونبون.
Le professeur expliquait la leçon. الأستاذ كيشرح الدرس. Quand le directeur arrivait, soudain avec l'inspecteur. من مدير جا واحد الوقيته l'inspecteur المفتش. احنا نشوفوا الجواب. قال لك هنا Rachid faisait son devoir. Rachid كيدير التمارين ديالو. Tout à coup, elle se leva et alla fermer la... علاش درنا الباسي سامبل؟ درنا الباسي سامبل لحقيتاش دخلنا في هاد الكلمة هادي الجملة هادي توتاكو سودان بريسكومون، يعني فيما كتشوفوا هاد الجمل هادو كتعرفوا راه غادي ندخلوا باسي سامبل، يعني واحد الزمن اللي خفيف ظريف بيه فيه جا سالا صافي. يعني راشد كيراجع التمارين واحد الوقيته وقف وحل الباب، فهمتوني؟ ماشي بقى واقف لا بقى كيحل، وقف وحل الباب ديك الساعات. شاك فوا كل مره جداتنا من كتجي فوني elle nous apportait des bonbons. هنا ما كاينش باسي سامبل، علاش؟ لان كل مره جده مثلا من كتجي كتجيب لينا دي بونبون حلويات، ماشي كل مره من كتجي كتوقعش هي راه جات وجابت لينا لي بونبون، يعني جمله عاديه. Le professeur expliquait la leçon. الأستاذ كيشرح الدرس. Quand le directeur arrive soudain avec l'inspecteur. الأستاذ كان كيشرح الدرس. Quand واحد الوقيته الديريكتور arrive، واحد الوقيته المدير جا فجأة مع الانسبكتور. ها هي سودان، شتوها؟ ها سودان، شوف شحال مرة عاودت ها سودان، ها توتاكو، هادو كاملين كيعنيو لينا الباسي سامبل. يعني جا من واحد الوقيته جا المدير مع المفتش. ندوزو للصفحة 24. كنتمنى نكون كنفهمكم، حيت كيطلعوا عندي شي وحده اليوتيوب كيشكروني، شي وحدين تقولي لا ما كنفهموش منك، واخويا اختي ما فهمتيش راه ما عندي ما ندير لك. انا بجودي راه كندير وكنبح، راه 50 دقيقه وانا كنهضر يوميا، يعني ساعه ونص راه انا كنبح، وفي الاخر قولي ما فهمتيش اخويا راه ما عندي ما ندير لك. لكن كثر من هاد المجهودات الله اعلم. ما عليناش، نمشيو للصفحه 24. L'ordre chronologique الترتيب الزمن. هاد الدرس ساهل وباسل. Langue et communication, reconnaître les indicateurs temporels, ordonner chronologiquement des faits. L'ordre chronologique الترتيب الزمني. شارلي شابلان، راكم كتعرفوا شكون هو شارلي شابلان؟ هو واحد الشخصيه اللي مشهوره عالميا في الافلام، واحد الشخصيه اللي كيضحك ولكن ما كيهضرش، يعني شخصيه كوميديه فكاهيه ولكن ما كتهضرش، يعني باشارات كيضحك. شارلي شابلان زاد غنلقاكم النص. شارلي شابلان 1889-1977 né à Londres. Charles Spencer Chaplin monta sur scène dès l'enfance dans des comédies musicales. Après une première tournée aux États-Unis, elle s'est installée en 1912. Elle apparut pour la première fois à l'écran en 1913 dans une production de la Kingston Film Company sous la direction de Mack Sennett. Dans le film Charlotte, elle content de Louis 1914 de Henry Lehrman, elle portait un pantalon ample, des chaussures trop grandes, un chapeau melon et une canne en bambou. Chaplin venait de créer le personnage mondialement célèbre de Charlotte le Vagabond. Très vite, elle devint lui-même réalisateur. Parmi ses 3 nombreux films de la ville, on peut citer Le Kid, le Gosse 1921, Le Pèlerin 1923, La ruée vers l'or 1925, Les Lumières de la ville 1931, Les temps modernes 1936 et Le Dictateur 1939 à 1940. En 1952, elle quitta les États-Unis pour l'Europe et s'installa en Suisse. Elle fut annoblée par la reine d'Angleterre 1975. Elle mourut le 25 décembre 1977 à Courcy sur Versailles en Suisse. النص علاش كيهضر؟ النص كيهضر على واحد الشخصيه عالميه مشهوره سميتها شارلي شابلان. قال لكم تزاد في لندن، في واحد الدوله يعني في لندن. شارلي شابلان
اللي طلع اول مره لخشبه المسرح من الطفوله ديالو، وكان هو كيدير الموسيقى الكوميديه، يعني مكانش كيهضر. ومع ظهور اول له في الولايات المتحدة انستال في 2012، وبان اول مرة في الشاشة في 1913، يعني بحال تقول التلفازة dans une production de la Keystone Film Company sous la direction de Max Sennett. وبان في تلك الفترة في الانتاج ديال واحد الفيلم كان كيتصيب دون لو فيلم شارلوت كونطوني شارلوت في واحد الفيلم فرحان في 1914. وداك الفيلم كان ال بورتي ان بونطالون بل راكم كتشوفوا السروال كيلبس شارلي شابلان بحال عريض بزاف واسع، لي شوسيغ ترو غروند وتقاصر كبار ولا صباط كبير، ان شابو ميلون هو هو البطيخ، يعني عنده واحد القبيه دايره بحال الميلون، يعني بحال البطيخ دايره من الشابو، يعني طربوش، وعنده واحد العصا. شابلان فاني دو كريي، وشابلان جا وصيب الشخصيه ديالو العالميه اللي تشهرات اللي هي لو فوغابون، وبسرعه ولا هو المخرج، كان كيمثل ولا هو المخرج. ومن بين الاعمال اللي دار ولا الافلام اللي دار واحد في 1920، واحد فيلم في 1923، واحد فيلم في 1925، واحد فيلم في 1931، وواحد في 1936، وواحد في 1936 1940. قالك 1950 غادر الولايات المتحدة لأوروبا ومشى لسويسرا، من بعد استقبل من طرف الملكة دونغلتير البريطانية، يعني في انجلترا، تقبل من طرف الملكة الانجلترا في انجلترا 1975، ومات في 25 شهر 12 1977 في سويسرا. دابا قالك جو كومبخون كان ديك لي دات اكوتي دو نون دو لارتيست، شنو كبيروا لنا هذوك لي دات اللي حدا الاسم ديال هاد لارتيست هاد الفنان هذا. اونتور لي زوتر انديكاسيون اي اكسبرسيون دو طون دون لو تكست، ندوروا على لي زانديكاسيون مؤشرات الزمان ولا تعبير الزمان في هذا النص. à quel temps sont conjugués les verbes du texte، فاش اش نطون نصرف لي فيرب اللي كاينين في النص. اوكي نشوفوا لي ريبونس. Non. Les deux dates à côté du nom de l'artiste indiquent جوج تواريخ اللي كاينين حدا سميت هاد الفنان هذا. كاين لا دات دو سا نيسونس اي سا دات دو مور، يعني التاريخ ديال الولاده ديالو امتى تزاد والتاريخ ديال الوفاه ديالو. وثانيا قال لك ديال انفونس. شنو السؤال؟ السؤال تيقول لك جبد لي تعابير واحد اخرين اللي كيدلوا على الزمان، يعني تعابير ولا جمل كيدلوا على الزمان. ديال انفونس من البداية ديالو 1912 1913 14 21 23 25 31 36، هادو كاملين لو 25 ديسمبر. هادو كاملين علاش كيدلو على لو طون، الزمن ديال لو طون. صافي. ثالثا قال لك نجبد الافعال اللي كاينين في النص فاش مصرفين لي فيرب دو تيكست، الافعال اللي كاين ديال النص مصرفين في الباسي سامبل. دابا جو مونطرين. قراو بعد القاعده. قال لك la chronologie est la succession des événements dans le temps. L'ordre chronologique est l'ordre selon lequel les événements se déroulent dans la réalité. En suivant un ordre de succession dans le temps, elle établit un récit à l'aide d'indications chronologiques. Les indications chronologiques sont souvent accompagnées de prépositions. Pendant, dans, depuis, jusqu'à. Elles servent à marquer une date. Elle est née en 1989 ou un événement. Elle est venue au monde après la guerre. شرح القاعدة. قال لك الترتيب الزمني هو عبارة عن لا سكسيسيون دي زيفينمون، يعني هو تشبه الأحداث بالزمن، يعني بالوقت. والترتيب الزمني هو الترتيب اللي كيعطينا ترتيب الأحداث بالتواريخ. مثلا فاش نقول لك اليوم كتجي مورا غدا، كتجي مورا السيمانه الاخرى، الشهر الاخر، العام الاخر، بيجي 2021 شهر 2 2020 شهر 6. دونك ترتيب الزمن كيمشيو داكشي متابعين. وكيعطيونا هنا نقدروا نستعملوا هاد العبارات هادو مثلا ا اون فيغ بوندون دون دوبوي جيسكا ديال لو طون، ولا نقدروا نستعملوا التواريخ مثلا اليني في 1889 ومات 1990 ودار الانجاز في
ولا 2020 2040. دونك هادو كاملين كيسماو تواريخ، يعني هادوك التواريخ كيحددوا لينا الترتيب الزمني. Je m'entraîne résume le texte sur Charlie Chaplin en 2 phrases en utilisant les indications chronologiques suivantes. يعني نلخص التكست ديال شارلي شابلان ونستعملو فيه هاد الجمل هادو، ولكن بعبارة ديالو. اصلا ما في النص عاطينا كل تاريخ شنو دار فيه، وعاطينا التواريخ. قال لك يعني كتب جمل باختصار، ما تكتبش النص كله باختصار. يعني 1886 912. يعني نشوفوا انا الكيستيون شنو درت، نشوفوا لي ريبونس زعما. دابا نقول لي ريبونس اجوبه، تنقول لي كيستيون. لا اييه ها هو. قالك شارلي شابلان اني en 1889. شارلي شابلان زاد في 1886 et s'installe en 1912 وتانستال في 1912. اللي كيطلع لي زيتازوني وغادر الولايات المتحدة في 1952 ومات في 1977. صافي ها هو التمرين مخرج وبسيط. شنو بسيط وبسيط؟ زعما مقاد واضح، تخربقت انا عييت. ثانيا جولي لي phrases suivantes. Elle a passé 2 jours à l'hôpital. 12 يومين سبيطار. Elle ira demain son travail. غدا هادوك مزيان خدمتو. Elle va mieux maintenant. دابا راه مزيان. Il y a une semaine هادي سيمانة mon père souffrait de douleurs intestinales. الأب ديالي كيعاني من آلام. قالك سي زاكسيون سون تيل اونور. واش هاد لي زاكسيون مرتبين؟ شوفوا فاش يعطيكم بحال هكا النص وفيهم هاد لي زانديكاسيون دو طون ولا لي زانديكاسيون طومبوريل الازمنه ولا التواريخ، كتشوف ديما التاريخ اللي سبق. قالك واش هاد الازمنه مرتبين؟ لا علاش؟ حيت هو قالك يومين السبيطار وغدا غاديكم مزيان واليوم راه مزيان. كيفاش دار ليها؟ دونك هما خربقوهم. اليا اون سيمين، هادي السيمانه كان فيه الوالد ديالي كان فيه هادوك الام، كان كيعاني من الام. من بعد شنو وقع مورا هادي السيمانه؟ Elle a passé 2 jours à l'hôpital. 12 يومين في السبيطار. زيد elle ira demain elle va mieux maintenant. اليوم غاديكم مزيان. elle ira demain son travail. هادو ما مرتبينش ومخربقين وانا اصلا شرحتهم لكم. دونك ديروا هنا فين هي non ces actions ne sont pas en ordre، ما مرتبينش parce que dans la première phrase l'action dans le passé لاحقيتها في الجمله الاولى كاينه في الباسي، و dans la deuxième phrase l'action est au futur، والجمله الثانيه كاينه في الفيتور. Dans la troisième phrase, l'action est au présent. Ou je me laisse le présent. Dans la quatrième phrase, l'action est en relation avec la première. والرابعة عندها علاقة باللي جمل ممرتبينش. أنا قال لك يغطابلي لوغ كرونولوجيك دو سو باراغراف. أدينا الترتيب الزمني ديال الفقرة. سهل مال باس الحامض. يعني شنو كتقراو تعاودو تقراو النص وترتبوهم كيف هو. النص راه ساهل مفيه شي حاجة صعيبة. Il y a une semaine, mon père souffrait de douleurs intestinales. Elle a passé 2 jours dans l'hôpital. Maintenant, elle va mieux. Demain, elle ira à son travail. صافي هادشي اللي كاين، ماشي شي حاجة صعيبة. ندوزو من هنا. قالك جو ديفلوب ايفوك افيك تي كاماراد. هذا باش نخرجوا قلت لكم كاين شي اسئله كيتعلقوا بكم ماشي بيا انا كنشرح وكنفهم شي سؤال تقول انت تبحث عليه راه بحث ديالك ماشي ديالي انا باش نتفاهموا. ايفوك افيك تي كاماراد دي نو دو بيرسوناج هيستوريك امبورطون شوازي اون رابور. دونك هنا قال لك تشوف شي شخصيات اللي انت كتعرفهم ولا تدخل بحال فيهم جو ديفلوب، كتدخل لجوجل ودير شي شخصيه اللي معروفه بالعربيه وترجمها للفرنسي وتحط داكشي كما هو تشني راسك. انا قالك شوف شي شخصيه وتهضري انت وصحابك ولا كنستعمل فيها هاد الازمنه، هاد الزمن، هاد العام شنو دار وهاد العام وهاد العام، ماشي شي حاجه صعيبه. صفحه 25 نمشي نشوفو بقى نراد اخر ورقه في الفيديو. 25 قال لك rapporter des événements historiques. نعاودو ولا نسردو وقائع تاريخية. قال لك premier émir des îles des Almoravides 1500-1106 Yusuf ibn Tashfin est considéré comme l'un des plus grands souverains de l'islam. C'est à lui que firent appel Al-Mu'tamid ibn Abbad et d'autres rois du Tawaïf menacés par la reconquête chrétienne après la prise de Tolède 1085.
Elle débarqua aussitôt en Espagne à la tête de son armée. Elle livra bataille à Alphonse VI, roi de Lyon et de Castille, qu'elle mit en déroute à Sargasas ou Zalaqa. En 1086, elle revint à Marrakech chargée de butin et comblée d'honneur. Mais son entente avec les émirs d'Espagne fut de courte durée. Elle dut bientôt repasser le détroit de Gibraltar 1081 et entre près d'unifier sous son autorité l'ensemble des territoires musulmans d'Andalousie. À sa mort, seul Ibn Hud de Saragosse demeurait encore indépendant du pouvoir central المرابط. المهم بحال ديما اشرح لكم النص بالعربيه. النص تقول لكم يوسف بن تشافين اول امير المرابطين من اعظم حكام الاسلام. من اعظم حكام الاسلام. وكانوا هذوك الطوائف اللي دابا كيهضر عليهم النص انهم كانوا مهددين. المهم نكملوا النص. وقال لك هذوك ملوك الطوائف كانوا مهددين بهذيك الغزوات المسيحيه. هبط على الفور في اسبانيا على راس جيش، يعني هبط لاسبانيا على راس الجيش ديالو ومشى الدار مع الفونس ملك ليون وقشتاله وهزم ملك ليون ملك الفونس يعني ملك ليون ساحة أغاس ولا زلاقة في عام 1086 ورجع لمراكش. هذا يوسف بن تشافين رجع لمراكش محملا بالغنائم أو محملا بالشرف، لكن التفاهم ديالو مع أمراء إسبانيا ما دامش واحد المدة طويلة. مشى لمضيق جبل طارق في 1091 وخاد المركز التوحيد تحت سلطته كل أراضي، يعني كاع الأراضي هذوك ديال الأندلس ديال إسبانيا كان بيكون هو اللي واخدهم. ولكن من مات هادوك بني هود، هادوك الطبقة ديال بني هود بقات مستقلة عن سلطة المرابطين المركزية. أنا هادشي فهمت من النص قلتو ليكم. ندوزو النص الثاني. قال لك texte 2 fondé par Zeri ibn Atiyya, chef zénithie de la tribu de Maghrawa vers 984, au centre de la plaine des Ongas, Oujda est demeuré pendant 80 ans le siège de la dynastie de son fondateur. Ensuite, la capitale de l'oriental se retrouve sous le pouvoir des Almoravides, puis sous celui des Almohads. Détruite en 1271 par le sultan Mérénide Abou Ya'qub al-Marini, Oujda s'est remise sur pied grâce au fils de ce dernier, Abou Youssef. Celui-ci entreprend une politique de construction et d'embellissement de la ville. En 1673, le grand sultan alaouite Moulay Ismaïl procède à la restauration et à l'organisation de la ville. صراحة لكم نص بحال ديما قال لكم أسسها الزيري بن عطية اللي كان رئيس الزنيتي لقبيلة المغراوة في عام 994 في وسط زول الأنجد، وبقى توجد لمدة 80 عام مقرا لسلالات مؤسسها، وكانت هي عاصمة الشرقية، يعني عاصمة الشرق اللي هي وجدة تحت سلطة المرابطين ثم تحت سلطة الموحدين. من بعد السلطان المريني أبو يعقوب في عام 1871 دمروا، ناضل أبو يوسف عاود أسس وجدة. حتى أنا معليش مع التاريخ بزاف كنعتذر، ممكن داكشي اللي فهمت. و 1673 هاد الشخص اللي هو أبو يوسف كيتبعو على سياسة البناء وشرع وبدا هذاك السلطان العلوي العظيم مولاي اسماعيل بدا كينظم. من بعد جا السلطان العلوي مولاي اسماعيل كينظم في المدينه. نتوما الا بغيتو تفهموا القصص انا نشرح لكم الشخصيات، سيروا لجوجل وديروا ديروا وجده ولا مؤسس مدينه وجده، مؤسس مدينه فاس، وفي يوتيوب تشرح لكم بزاف. انا ما عنديش مع التاريخ، انا كنقرا لكم داكشي اللي فهمت من النص. ماشي الماده ديالي التاريخ، الماده ديالي الفرنسيه. اعتذر صافي. هادشي اللي كاين في النص. ندوزو لي كيستيون. قال لكم texte 1
Quelle est la source du texte؟ اشنا هو المصدر؟ ها اللي قلت لكم. Quelle est la source du texte؟ فيما كتسمعوا la source du texte ولا d'où est tiré ce texte من مأخوذ المصدر. و à quel genre appartient-il؟ اش منه ولاش كينتمي؟ Dans un titre à ce texte نعطيو عنوان لهذا النص. كنهضروا على التكست واحد اللي هو هذا. تكست 2 اللي هو هذا. Quelle est la source du texte؟ ما هو مصدر النص؟ و à quelle occasion a-t-elle été publiée؟ شي مناسبة اللي نشر فيها هذا الشيء. السؤال الثاني d'après ce texte من خلال هذا النص le récit historique raconte-t-il toujours la vie d'un personnage؟ واش من خلال هذا النص واش ديما السيرة التاريخية كتعاود على حياة شخص مهم؟ هنا غادي نشوفو لي ريبونس الأجوبة. صفحة 25 texte 1. La source du texte est المصدر ديال النص هو دوني انسيكلوبيديك اشيش ملتي ميديا. كاين هادي في الاخر ديال الكتاب، ماشي في الاخر ديال الكتاب، هادي في الاخر ديال النص. وقال لك elle appartient au récit historique كينتمي لسيرة السيرة récit historique يعني السيرة التاريخية. à quel genre appartient-il كينتمي للسيرة التاريخية. نعطيو دون ان تيتر سو تكست، نعطيو واحد العنوان هذا النص. نقدروا نقولوا يوسف ابن تشافي. النص الاول كيهضر على يوسف ابن تشافين، والدراري الاخرين انا بلا ماش كنعطيكم اجوبه متنوعه، يقدروا الاخرين يديروا لا فيديو يوسف ابن تشافين، حياه يوسف ابن تشافين. وكاين لا يقدر يكتب لو ريسي هيستوريك السيره التاريخيه ديال يوسف ابن تشافين. تما كتختاروا جواب واحد. ثانيا تكست 2 la source du texte يعني مصدر النص هو لو كوتيديان. وشناهو المناسبة اللي بوبليا فيه؟ elle a été publiée à l'occasion de cet festival national اللي نشرو بمناسبة 7 ديال المهرجان الوطني ديال واحد الفيلم في وجدة اللي كان ما بين 7 حتى 15 يناير 2003. وهذا السؤال هذا الاخر قال لكم من خلال هذا النص كاع النصوص كنهضروا على شخصيات مهمة. لا، لو غيسي هيستوريك السيرة التاريخية بو اسي راكونتي تقدر تعاود لينا على الحياة ولا على التاريخ ديال شي مدينة ولا منطقة ولا دولة. يعني بحال هاد النصوص هادو ماشي ديما كنعاودو على شي واحد مهم. ماشي شتونا شارلي شابلا يوسف بن تشافين كنقولوا لا راه ديما كنعاودو على نفس الشخص ولا على شخص. ممكن نهضروا السيرة التاريخية على شي مدينة على شي دولة على حسب كل نص شنو فيه. صافي جو مونطري جو ميكسبريم. قال لك Tu connais sûrement d'histoires de personnages importants dont la vie a été comme celle d'Ibn Tchafin, un exemplaire. Propose le nom de l'un de ces personnages à tes camarades et demande-leur de rapporter les étapes les plus importantes. يعني كتعرف بزاف ديال الشخصيات المهمين في الحياة ولا في هذه الدنيا بحال يوسف بن تشافين، كتب عليهم. دوك انا ماشي بالضرورة نخرجك انا، تقدر تمشي لجوجل انت راسك واش كتب السيرة الذاتية ولا سيرة الحياة ولا حياة ابن يوسف بن تشافين، ولا تكتب على شي ملك ولا شي رئيس ولا شي شخصية اللي مشهورة وجبد داكشي من جوجل كوبي كولي وتحطو. فهمتي؟ انا هادشي اللي كندير بحال هادو كيسمى مواضيع ديالكم. وانا السؤال الثاني كيهضرك على شي مدينة. انا كتبت شي حوايج ولكن خديتهم من جوجل ماشي من عندي انا، حيت هادشي حوايج البحث كتجبد من جوجل. ما نعطيش لك انا البحوث، ما كنعطيش لك انا ولا يعطيك الاستاذ ديال القط. الاستاذ براس اللي يقول لك سير لجوجل قلب لي. يعني انت تمشي تقلب على سيره الحياه ولا شي مدينه ولا شي مثال على حسب. صافي هنا في الاول قال لك مولاي اسماعيل او ايفونتيرمون. ديجا انا هضرت لكم على مولاي اسماعيل فاش قال لكم تكتبوا على شي واحد وعاود كتبتو. او ايفونتيرمون مولاي اسماعيل بن شارفني لو 1645 اسجن المساء est mort le 22 mars 1727 à Meknès. est le sultan du Maroc qui a régné de 1672 à 1727. Septième fils de Moulay Chérif, elle exerce la fonction de gouverneur du royaume de Fès et du nord du Maroc à partir de 1667 jusqu'à la mort de son demi-frère le sultan Moulay Rachid. من النص الاول هضرت لكم على شخصيه مشهوره اللي هو مولاي اسماعيل، والسؤال الثاني هضرت لكم على مدينه من المدن ديال المغرب على Marrakech. Un tarikh de Marrakech. L'histoire de Marrakech débute avec sa fondation en 1602 par Youssef ibn Tachafin. À la tête de la dynastie des Almoravides, ces derniers ont établi des écoles de théologie coranique,
conquérant ainsi tout le Maroc. Bin Chefin est considéré comme étant le père du Maroc. Le calife almoravide Abd al-Mumin a fait construire deux mosquées. L'une d'elles est la célébrée mosquée de la Koutoubia, d'inspiration Dar al-Andalus, qui rappelle la mosquée de la خيرالدا المجرى صافي. انا صفحه 26 انا باقي ما وصلتهاش، تنوصلها ودير اللوحه ان شاء الله. يلا القاكم في فيديو جديد ان شاء الله. الى عجبكم الفيديو ما تنساوش الضغط على زر الاشتراك موجود اسفل الفيديو، وكنشجعكم بزاف الناس اللي كانوا معايا وصلوني 3000 مشترك في اقرب وقت. شكرا بزاف فاطمه الزهراء اكيدو، يعني بنت اكادر اللي بالنسبه لي قلب وروح وجسد وكلش، كانت عاونتني بزاف. وشكرا لوالدتي عاونتني، شكرا الناس الاباء وما تلكوش جابوا معايا وصلتوني 3000 مشترك. كنتمنى انكم توصلوني 10000 مشترك، وكنتمنى انكم تبارطاجيو بزاف باش نسالي عدد المشاهدات، وشكرا لكم.